في هذه الأثناء إلى المناطق التي تبعد مئات الكيلومترات عنها. هذا ما أثبته الدكتور ميشيل كروشير. عزيزي البروفيسور غونتر، أود أن أطلعك على أحدث الاختبارات التي أجريت في جامعة فرانكفورت. لقد فحصنا عينات من بول المصابين بسرطان الدم وأنسجة الماشية وجزيئات الغبار في منطقة أربيل في العراق. خلال حرب العراق عام 2003 رافقت عمال الإغاثة إلى المنطقة الكردية شمالي العراق، وطلب مني الزملاء أن أبدي اهتماما خاصا بأي ازدياد في معدل الأمراض الجديدة وحالات سرطان الدم بين الأطفال، فوجدت أن احتمال الإصابة بسرطان الدم عند الأطفال أعظم مما عند الكبار ب40 ضعفا. لذا أخذنا عينات من حوض مياه بحيرة دوكان وعينات غبار من قشرة التربة، وغيرنا مصفاة الهواء في مركبتنا التي لم يقودها غيرنا طوال الوقت في أربيل، وباستخدام مقاييس الطيف الكتلية فحصنا المصفاة بحثا عن اليورانيوم المنضب، ولكننا لم نجد كمية كبيرة من التلوث. في ذلك الحين لم نتمكن من تفسير سبب أن تركيز اليورانيوم 236 أكثر ب3000 مرة من الطبيعي، وقد تم القياس حتى الآن بعيدا عن منطقة المعركة. استشرنا عالما بالأرصاد الجوية وأعلمنا أنه خلال شهور الصيف خاصة ثمة رياح قوية تهب من الجنوب إلى الشمال تسمى بالعواصف الصحراوية، وهي تحمل غبار اليورانيوم إلى الشمال. وفي أربيل تنشر عواصف الرياح تلك الجزيئات في الهواء. في هذه الأيام وبعد فحص خواص النظائر يمكن للعلماء أن يتحققوا من مصدر اليورانيوم، مثلا ما إذا كان جاء من شيرنوبل أم من أسلحة استخدمها الأمريكيون والبريطانيون، أم أنه جاء من مكان آخر من العالم، لكي نثبت صحة نتائجنا فيما إذا كان اليورانيوم الذي وجدناه قد نجم فعلا عن ذخائر اليورانيوم المنضب. نظرنا إلى آثار النظائر في عينات بول جنود حرب الخليج، وماذا وجدنا؟ كانت الآثار مطابقة لخواص النظائر التي وجدناها في عينات بول الأطفال المصابين بسرطان الدم. ويجادل الذين ينكرون حقيقة أن اليورانيوم ضار بأن ضرر اليورانيوم الطبيعي أكبر من ضرر غبار اليورانيوم المنضب الذي وجدناه الآن في الهواء. السبب الرئيسي للتأثيرات الضارة لليورانيوم المنضب هو الغبار الناعم الذي ينشأ عند اصطدام القذيفة بهدفها، حيث تتفكك إلى جزيئات صغيرة لتدخل الجهاز التنفسي عند الإنسان، وبعد أن تستقر في الرئتين تنتشر في الجسم برمته. أردنا أن نثبت أن اليورانيوم يدخل الجسم فعلا، ولهذه الغاية أخذنا عينات كثيرة من أنسجة بقرتين تربتا في منطقة أربيل، فحصنا عينات الأنسجة هذه بحثا عن نظائر اليورانيوم المنضب. ويا للدهشة، الأعضاء الرئيسية وأهمها الرئتان والغدد اللمفاوية والقلب والكبد ونقي العظام كانت ملوثة لدرجة خطيرة، وهذا يثبت أن أصغر جزيئات اليورانيوم المنضب يتم امتصاصها فعلا في الجسم، ويمكن أن تؤدي إلى أمراض عضال. رغم أن هذه الدبابات المفجرة ملوثة، إلا أنه لا الأمريكيون ولا البريطانيون تخلصوا من هذه المخلفات الإشعاعية للحرب، لا بل يؤكدون أنه لا دليل على الأخطار التي تم توثيقها. ويزداد عدد الباحثين الذين يتفقون مع رأي الدكتور غونتر بهذا الشأن. أظهرت دراسة الكروموسوم التي أجريناها أن البروفيسور غونتر عامي 91 و92 كان محقا في افتراضه أن ثمة صلة بين استخدام ذخائر اليورانيوم المنضب والأمراض الخطيرة، وأن استخدام أسلحة اليورانيوم جريمة حرب.
ما العمل؟ إجراء دراسات إضافية مسألة طارئة، والأهم هو إجراء دراسات في البلدان المتاخمة في إيران وسوريا والسعودية، لنتحقق ما إذا كانت الرياح التي تهب من الجنوب إلى الشمال أو إلى الغرب أو الشرق والتي تأتي من العراق قد حملت غبارا إلى تلك البلدان وبدورها لوثت السكان. لسوء الحظ خلال رحلتي الأخيرة إلى العراق أمست أسوأ مخاوفي واقعا. علمت من الطبيبة جنان حسن في مشفى الأطفال في البصرة أن عدد وفيات السرطان ازدادت 10 أضعاف عما كانت عليه قبل الحرب، وأن الأطفال يولدون بتشوهات خلقية بمعدل ازداد 20 مرة أيضا. الدكتورة جنان حسن مقتنعة بأن أسلحة اليورانيوم هي السبب. أتوقع ازدياد حالات السرطان في بغداد بشكل رئيسي، لأن معظمها تعرض لتفجيرات ثقيلة بقنابل اليورانيوم المنضب، وفي معظم التشوهات الخلقية يولد أطفال من دون رأس أو سواعد أو أنف أو عيون. هذا رهيب. ألا تعتبر القوات الحليفة التي حاولت العثور على أسلحة الدمار الشامل أن أسلحة اليورانيوم التي استخدمتها في سبيل ذلك هي أسلحة دمار شامل بحد ذاتها؟ قبل الحرب كانت النساء العراقيات يسألن بعد الولادة هل هو صبي أم فتاة، ولكن بعد الحرب صرنا يسأل هل هو طبيعي أم مشوه. لدي 3 نساء أنجبن أطفالا ذوي تشوهات خلقية مما أدى إلى طلاقهن، فالأزواج هنا يلومون الأمهات على ذلك. وقد لاحظنا النسبة المتزايدة لحالات السرطان عند الأطفال، وخاصة سرطان الدم والسرطان اللمفاوي، وهذا يتفاوت ضمن الفئات العمرية. هذا مريض بسرطان لمفاوي، إنه في حالة سيئة، وأعتقد أنه سيموت عاجلا أم آجلا. كل هذه الأمراض خطيرة. الأطفال الذين يعيشون هنا لن يطول بهم العمر أكثر، فالعلاج الطبي الذي يحتاجون إليه غير متوفر، لذا تأخذ الأمهات أطفالهن إلى البيوت لكي يموتوا هناك. هذا الطفل ذو السنوات 7 مات بعد يومين.